أصوات غريبة، طقوس غير مألوفة، استخدام للنيران وتجمعات بالآلاف، احتفالات ورقص تقليدي، كمية تفاصيل وأحداث تصير خلال ثواني. وصلنا للشمال حتى نوثق أهم حدث بالثقافة الكردية. Nowruz is, one of the days the Kurdish people are celebrating. بيوم 20 آذار من كل سنة يحتفل 300 مليون بشر من قوميات وديانات مختلفة من وسط آسيا وشمال غرب الصين ودول العالم التركي. Azerbaijan, the land of fire, has been celebrating Nowruz, the Persian New Year that marks the first day of spring. وحتى شرق أوروبا، ألبانيا، كوسوفو ومقدونيا، إيران والعراق. Many nations actually consider Nowruz is their own celebrations. Okay, for example, the Kurdish people also had a Nowruz, and Persian people so we had their own Nowruz. They say this is our belongs to us. تخيلوا عندهم تقويم خاص بيهم، وهاي السنة تصادف العام 2723 وبنفس هذا اليوم يحتفلون بقدوم الربيع. During the festivities, dancers and athletes fill the streets celebrating the change of season. ولذلك أدرج نوروز ضمن قائمة اليونسكو للتراث الغير مادي للبشرية. اليوم احنا بعقرة، مدينة النار اللي تعتبر عاصمة نوروز بالعراق، واللي كانت تابعة للموصل حتى عام 1991، واللي أصبحت ضمن محافظة دهوك بعد إعلان إقليم كردستان. The city is a destination for Kurds from all over the region to mark Nowruz. People around the Kurdistan consider that because Akir, has the most beautiful Nowruz around the Kurdistan. Yeah. المدينة مبنية على سفح الجبل بشكل متدرج اللي يشكل منظر فريد من نوعه. قديمة جدا، وأهم معالمها الجامع الكبير اللي عمره أكثر من 1400 سنة. نوروز بهذه المدينة مختلف، حماسي أكثر، لأنه أكبر التجمعات والطقوس والألعاب النارية تصير بهاي المدينة. بدأت وافد الناس العقرة وبأعداد كثيفة، وأصوات الألعاب النارية كل ثانية راح تسمعها. الكل مترقب هذا الحدث، راح تشوفون الناس منتشرين بكل مكان على الطرقات وفوق أسطح البيوت. لسوء الحظ الجو كان ممطر اللي صعب تسلق الجبال وخلاها خطرة، ولكن تحسن الجو لما اقترب موعد بدء الاحتفال. مئات المتطوعين حاملين المشاعل ومنتظرين الساعة 6 موعد بداية طقوس إشعال النيران. بدأت المراسيم، انتشرت النيران وارتفعت الأصوات اللي كانت بلحظات الأولى مخيفة، وبدأ المتطوعون بالصعود على الجبال بشكل منظم. الأمر اللي أعطى منظر جميل من الأعلى. بعد الصعود للجبال صار لازم يتخلصون من المشاعل من خلال رميها في حفرة مخصصة إلها. إذا تتساءل عن هاي الطقوس وليش يستخدمون النار، السبب متعلق بأسطورة قديمة بين شخصيتين، الأولى كردية واسمه كاوا آسنجر الحداد، اللي كان ثائر ضد حاكم ظالم فارسي زهاق. And they fight to each other, and they use, his hammer, and they just put it under his head, and he just killed, okay? And this is why Nowruz just happened, okay? And many of his friends fire some woods, okay? And they just dance because they are free. And this is how it is just going to continue every year. بس ما انتهت الاحتفالات، ختامها كان مبهر بالألعاب النارية الضخمة اللي استمرت لعدة دقائق. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات، وتابعوني على انستغرام حتى تشاهدون خلف الكواليس.